بعد توقف دام لأكثر من سنتين بفعل جائحة كورونا، استؤنفت أمس خدمات قطارات الركاب بين الهند وبنغلاديش، وتم تعليق خدمات السكك الحديدية بين مدينة كولكاتا الهندية ومدن في بنغلاديش في مارس 2020 كإجراء وقائي ضد انتشار كوفيد-19. وبحسب مراقبين فإن استئناف النقل السككي سيساعد في تعزيز السياحة والأنشطة التجارية بين البلدين بعد أزمة اقتصادية حادة بسبب تداعيات الوباء. تجمع الهند وبنغلاديش علاقات متميزة منذ استقلال الأخيرة في عام 71 و900 وألف، وكانت بنغلاديش من أوائل الدول التي تلقت مساعدات طبية وشحنات لقاحات مجانية من الهند لتجاوز أزمة كوفيد. ومن المرتقب بأن تقوم رئيسة وزراء بنغلاديش شيخ حسينة بزيارة رسمية إلى الهند في مستهل يوليوز القادم بهدف تعزيز العلاقات الثنائية في عديد المجالات. وشهدت التجارة الثنائية بين الهند وبنغلاديش نموا ملحوظا من 3.4 مليار دولار في عام 2010 إلى أكثر من 10 مليارات دولار في عام 2019. إدريس هاشمي، ريم راديو، نيودلهي.